موضوع مهم جدا جدا. الشخير عند عدد من الناس اللي كيسبب لهم مشاكل واللي كيعرض حتى للمشاكل الاجتماعيه ربما مع الشريك او مع الاسره. فتحيه كبيره للدكتور حميده العرداوي صراحه اللي خصصت لنا بهذا الوقت باش نهضروا فيه كثير وغادي تجبد لنا بزاف ديال الاسرار وحكايات. مرحبا بك دكتور حميده. شكرا سميه. كي صبحتي؟ الحمد لله لاباس عليك؟ كلشي في امان الله؟ الحمد لله الله يبارك فيك. طيب دكتور حميده العرداوي دكتور اختصاصيه في امراض الاذن الانف والحنجره، وفعلا التخصص ديال الشخير عنده علاقه لانه ملي كنهضروا على الشخير هو اصدار واحد الصوت اللي كيكون مزعج. منين جاي هذا الصوت؟ هذا هو سؤالنا اليوم، حنا غادي نعرفوا تفاصيل اكثر. بعدا الشخير شنو كنقصدوا به الشخير دكتور؟ شكون الناس اللي كيكون عندهم فعلا هذا؟ تمام. الشخير شنو هو الشخير؟ الا بغينا نعرفوه علميا هو واحد الصوت كينتج اثناء عمليه التنفس اثناء النوم، في الشهيق وفي الزفير، خاصه في الشهيق في الانسبيراسيون. الوغ السؤال الاول اللي تيجي لبزاف ديال الناس، علاش كاين شي ناس كتشخر شي ناس ما كتشخرش، وعلاش كاين شي ناس اللي تيكون واحد المده طويله من عمره ما شخر حتى كيبدا يشخر واحد النهار. دونك كيفاش باش نعرف راسي انا بصح كنشخر ولا لا؟ هذا من بين الاسئله اللي كتجينا. تمام. الوغ هذا الصوت نورمالمون عمليه التنفس ما كيصدرش عليها صوت. واحد ملي كينعس الانسان العادي اللي ما كيكونش ما عندوش الشخير، ملي كينعس كيتنفس بطريقه عاديه من الانف ديالو من الفم وما كيصدرش عليه واحد الصوت. الناس اللي كتعاني من الشخير هذاك الدخول ديال الهواء في الجهاز التنفسي العلوي كيصدر عليه واحد الصوت. علاش؟ كاين اولا واحد الاسباب ميكانيكيه اللي هما مثلا اعوجاج ديال الانف، ديال القروش اللي تيكون في وسط الانف اللي تيقسم الانف على جوج شويه، تيكون عوج سواء انخلقه او لا بعد ان تروماتيزم ضربه ولا شي حاجه كيضيق داك لو باساج ديال الهواء في النيف. ثانيا عندنا مشكل ديال الجلود، خاصه عند وليدات الصغار، هذوك الجلود اللي تيكونوا كيملؤوا المنطقه الخلفيه من الانف، فبالتالي تيكون ان اوبستاكل حتى هو المرور ديال الهواء. كاين الحلاقم، الناس اللي عندهم حلاقم كبار كيكون الحلاقم تيلمون كبار كتتلاقاو في الوسط ديال الحلق فتضيقوا من هذا. هادو اسباب ميكانيكيه اللي خاصنا نعرفوا حتى هو ان المشكل ديال الشخير ما تيكونش كيقدر يكون مشكل في ماشي طابق واحد من الجهاز التنفسي، يقدر يكون مشكل في جوج ثلاثه ديال الطبقات ديال الجهاز التنفسي، ثلاثه بهم كيعطيو الشخير. هذه الاسباب الميكانيكيه. بالنسبه للناس مثلا اللي تيكون ما كانش تيشخر وفي واحد الوقيته بدا تيشخر، هنا شنو تيطرا؟ عندنا الجدار ديال الجهاز التنفسي العلوي. هذا الجدار تيكون فيه لو موسك العضلات، تيكون فيه واحد القروش ايتترا. شنو كيطرا؟ اول مشكل السمنه. الناس ملي كتكتسب واحد الوزن زائد، المغالطه اللي كاينه الناس كتحب لهم راه من التغلا غير من كرشو ولا من هذا، راه هذاك الدهنيات راه كيمشيو للجسم كامل. في الجدار ديال الجهاز التنفسي كتولي واحد الطبقه ديال شحميه اللي كتضيق هذاك لو سيلندر. الا بغينا نشبهو بحال واحد التيو مثلا، انت كدوسي واحد الكميه ديال الهواء، تخيل معايا ديك التيو غتزيد عليه واحد الطبقه وسط منه، بالتالي كيضيق. هنا شنو كيولي؟ جوج حوايج كيوليو. هذوك الجدار ديال الجهاز التنفسي كيولي بحال كيولي فلاسك، كيولي كيتحرك بواحد السهوله، يعني ملي كيدخل داك الهواء كيحركو، فبالتالي كتنتج عليه هذيك لا فيبراسيون ديال الصوت. ومن جهه اخرى كيضيق بهذيك الطبقه ديال الشحمه اللي تزادت عليه. دونك يكون من جهه ارتخاء ديال العضلات ديال الجهاز التنفسي وضيق في الكاليبر ديال الجهاز التنفسي اللي كينتج عليه هذا الصوت ديال الشخير. ومع العمر ايضا كنلقاو عند الناس مع العمر شنو كيطرا؟ كيكون واحد الارتخاء طبيعي ديال العضله كترتخي مع العمر، كيكون ما كيشخرش من بعد صاحبها سمنه. هذا فاش المشكل كيتزاد حده وبالتالي كيصدر عليه شخير. الشخير كنقولوا في وضعيه النوم فقط لا غير، يعني بالنهار ممكن يستحيل السيد يشخر، او حنا كنهضروا على الشخير في وضعيه النوم. النهار هذا كاين اللي عنده واحد التنفس كيدير واحد الصوت كيتنفس كتسمعوا كيتنفس، فهذوك غالبا الناس تيكون عندهم مخنوق نيفو اولا شي حاجه، ماشي هذاك ما كنسميوه الشخير. ما كنهضروا على الشخير يعني هو الصوت اللي كينتج على الانسان ملي كيكون عن عمليه التنفس ملي كيكون ناعس. طيب هذا هو التعريف ديال الشخير ياك. وشنو كيوقع؟ وشنو داك مصدر الصوت اللي كنسمعوه واللي كيكون خليناها بدرجاته بحده؟ طيب نبداو نفصلوا شويه بدرجاته الحده ديال الشخير. يعني في بدايه النوم ديالو ما كيكونش بحال المنتصف ديال النوم ديالو، وبعد مره كيولي حتى التوقف من بدايه النوم ديالو بجد. طيب نفسروا هذا الموضوع هذا شنو كيوقع؟ الحده تو سامبلومون على حساب الضيق ديال هذاك الكاليبر ديال الجهاز التنفسي. قد ما كايناش واحد الطبقه ديال الشحمه اللي داخل الجهاز التنفسي، قد ما العضله كترتخي قد ما الشخير كيتزاد.
الوغ اللي بغينا نهضروا في درجات الحده، اولا الشخير ملي تيكون ايزولي منعزل ما معاهش شي حاجه اخرى فهو كيطرح للانسان مشكل اجتماعي. فهمتي الشخير بوحدو ما كيديش الامراض خطيره او لا شي حاجه مشكل الشخص اللي ناعس حداك ما تتخليهش ينعس صح. وكيوليو مشاكل اجتماعيه اللي هضرت عليها في البدايه كثيره. من لا دوزيام ديفيكولتي هي ملي كيبدا العمليه ديال التوقف عن التنفس. هذا هو المشكل. يعني كما شرحت هذوك العضله ملي كترتاخي ديك الطبقه ديال الشحوم ملي كتمركز في هذاك الجهاز التنفسي العلوي شنو كيقدر يتسد نون سولمون كيضيق الجهاز التنفسي وبالتالي ديك الهواء اللي كيدخليه كيحركو لدرجه انه كيقدر يلصق على بعضياته. ديك الجدارات ديال الجهاز التنفسي كتلصق فبالتالي كيتسد الواحد كيتوقف بتاتا عن التنفس. وهنا الخطوره فين كتكون لانه الشخص ما كيشعرش بالتوقف ما كيشعرش بهذا الشيء ولا كيشعر به الشخص اللي ناعس حدا هذا لان كيكون واحد في غرق النعاس ديالو حتى بحال كتشوفوا عاد بحال كيعاود يتنفس كيدير بحال هذا بحال هكا كان غادي مجهد حتى كتسمع واحد هذه. فاي واحد تسمعها في شخص ناعس حداه هذا علامه خطر كيستوجب استشاره ديال الاختصاصي وواحد يدير واحد الفحوصات باش يعرف وشنو كاين. دونك هذا التوقف عن التنفس كيكون تقريبا عندك من 10 حتى 30 ثانيه كيقدر يوصل حتى 30 ثانيه وكيبقى يتكرر بزاف د المرات في الليل. قد ما كيتكرر قد ما الخطوره كتزاد بطبيعه الحال. دونك هي اللي بغينا نفصلوا في الحده كما قلتي باش نجاوب على السؤال ديالك. كاين الشخير ايزولي اللي تيكون غير الشخير هنا ما تيشكلش خطوره على الشخص. اون فوا كيبدا الشخير مع توقف التنفس هنا كتكون الخطوره اكثر. طب ندوي شويه دكتور حميده عرداوي رجعت على خاطرك على الاسباب المسببات ديال الشخير. فيها انواع، كاين اللي كتسبب منها الحالق، كاين اللي كتسبب منها اللوزتين قلنا الحلقمات، كاين اللي فين كتكون اكثر خطوره ممكن. احنا غاديين مع الخطوره الاكثر. لا هي الخطوره كتكون على حسب النتيجه اللي وصلتي لها. شحال الانسان ومني كيوصل عنده توقف عن التنفس كلكو سوا السبب ديالو راه حنا عندنا خطوره في هذه الحاله. ما كنبقاوش حنا نشوفوا بس بيان سور نقلبوا على الاسباب باش نقترحوا العلاج لان العلاج كيختلف باختلاف الاسباب بطبيعه الحال اختلاف العمر بزاف ديال لي فاكتور ولكن الخطوره مرتبطه بالنتيجه ماشي بالسبب. فهمتي الاسباب كما قلت لك كاين الاسباب الميكانيكيه بحال العوجاج ديال لاكلوازون ديال الانف في الوسط، كاين جلود عند الوليدات الصغار، كاين الحلق مكبار، هذه اسباب ميكانيكيه. وكاين السمنه اول سبب ديال الشخير عند الانسان البالغ السمنه. وهادشي كيخلي النساء اكثر عرضه ممكن ياك دكتور. الرجال اكثر عرضه. الرجال اكثر عرضه اكثر من النساء. الرجال هما اللي اكثر عرضه. التدخين استهلاك الكحول هادو هما لي 3 فاكتور اللي اول مره كيجي عندك شي حد مثلا تيشخر هذا قبل ما نبداو حتى نوع من انواع الادويه كنقول ليه السمنه الكحول والتدخين خاصنا هما اول حاجه كنتكلفوا بها عاد كنقترحوا شي دواء واحد اخر. من الاسباب المسببات يعني حنا كنهضروا على الشجره العائليه كاين بزاف ديال الاسر اللي كتكون فيها هذا الشخير. هل كاين علاقه كتكون واحد التيغان وراثي ديال السمنه هو اللي كيكون واحد التيغان وراثي ديال السمنه هو اللي كيتوارث وبالتالي كينتج عليه هذه العمليه ديال الشخير. كتلقى الاب وكتلقى الام وكتلقى الوليدات ما تخدش شي اسر كتعرفيهم هكا. طيب احنا رقمنا غادي نذكر بها دكتور حميده عرداوي واكيد انا نعرف كثير ديال المستمعين ديالنا غيبغيو يعرفوا تفاصيل وغيطرحوا الاسئله ديالهم ودائما تنقولوا الخطوره فين كاين اثناء التوقف عن التنفس. هنا فين غادي نعلم واحد الاشاره حمراء شنو التدخل الطبي اللي غيكون كيفاش ممكن نقدروا نعتقوا حتى لما تدخلناش المضاعفات الصحيه لا قدر الله تقدر توقع. فارقامنا 0522 30 30 00 او رقمنا الثاني اللي هو 0522 31 33 33. في الغالب اللي كيشخر كيشعر انه راه كيشخر ولا المرافق اللي حداه ناعس هو اللي كينتبه. المرافق اللي حداه ناعس هو اللي كينتبه. هو ما كيحش غالبا ما كيحس. كاين شي مرات شي واحد كيحس راسو كيشخر داك الصوت كيقدر هو يفيقو في بعض الحالات وغالبا او تيحس الغدير مثلا تعب ارهاق كتعرف راسها راه زعما في وسط الناس بيتيتر ما غاديش يحس دائما ولكن غادي يكون هو عارف راسو راه تيشخر. كيفاش غادي يعرف؟ يعني على الاقل شي حد قالها له شي نهار فهمتي شي مره فاق من النعاس وحس راسو داك الصوت فيقو او لا شي حاجه. المشكل كيتعب الغدير مثلا كتفيق الصباح تحس راسك بحال ما ناستيش. اللي كيعطي التعب هو التوقف كيغير جوده النوم عندنا. هو اللي كيعطي التعب. هو اللي كيعطي التعب توقف عن التنفس لانك الشخير لا كان ايزولي كما قلت لك مثلا انا نعطي واحد الحاله مثلا واحد عنده عوجاج ديال لاكلوازون ديال الانف ياك عنده عوجه ماشي في الوسط بس كيفيه واحد النيف ضيق على الاخر
وزائد عنده واحد الحساسيه ديال الانف مثلا دايره ليه التهاب لداخل في الانف ديالو يعني مضيق مزيان بزاف لو كاليبر مثلا غيكون تيشخر في الليل يقدر يفيق ما عادي ماشي فورسيمون كاين واحد تعب كبير ولا شي حاجه. الناس اللي كتوقف عند التنفس كيفيق فيه تعب كيفيق انه بحال ما نعسش قد ما نعس شحال من ساعه نعس ما كيفيق بحال ما نعسش كيفيق عنده كيقدر يفيق عنده حرق ديال الراس كيكون عنده كون واحد لا سومنولونس ديور يعني النهار كامل فيه الناس هو يلاه فايق وهو راه فيه الناس كيكون عنده مشكل في التركيز النهار كامل ما كيقدرش يركز وفي بعض الحالات الحاده كيوقع مشكل حتى في الذاكره كيقدر يولي ينسى بالزربه ما يعقلش على شي حاجه. كاين علاقه لان انقطاع التنفس كيؤدي الى هذا كيأثر على الدماغ والجهاز العصبي. طيب وجهتنا غنمشيو ستاندار. انا عارفه مكالمات كثير المستمعين ديالنا باغيين تفاصيل كثر وحنا نقربوا من المعلومه ونسهلوا لهم ياك دكتور حميده مستعدين؟ طيب على بركه الله غادي نمشيو عند عبد الغني واحد المنطقه اللي هي جميله جدا وقليل فين كيتصلوا بينا. منين اخويا عبد العزيز قلتي لي باش نعقل عليها مزيان عين قدح منطقه تحديدا غادي يقولها لنا خويا عبد الغني. مرحبا بك عبد الغني. عبد الغني السلام عليكم. الو عبد الغني. طيب واش مازال معنا المكالمه ولا قطعت؟ عبد الغني السلام عليكم. فين مشيتي عبد الغني؟ فين مشيتي؟ صباح الخير. صباح النور. صباح الورد. اش خبارك؟ الله يسلمك لاباس. قولي يا عبد الغني المنطقه عين قدح فين جات بالتحديد وبالضبط الناس ما كيعرفوهاش؟ دائرة تيسا عمل التونات. عمل التونات يا سيدي. دابا قدامك الخضوره والطبيعه ياك؟ دابا الحصاد بديتو كتحصدوا صلاه النبي تبارك الله. اي والله يقويكم الحمد لله. الحمد لله. تفضل اخويا عبد الغني تفضل الدكتور هي معك. قلت لك الدكتوره كاين واحد شويه السمنه وشي شويه الشخير وصافي ماشي بزاف. كنت مشيت عند الطبيب عند الدكتور قال لي ربما تكون الضيقه ربما تكون هذا وانا ما كنحس بوالو. شنو هو السؤال؟ دابا السؤال ما بغينا غير استشاره كيفاش زعما ماشي شي شخير بزاف ماشي هذا وانا طبيعي فلاحه كنخدم كنمشي كنجي. ملي كتفيق من الناس ما تيكونش ما كتحس راسك عيان باقي فيك الناس شي شويه عندك مشكل في التركيز كيجيك النعاس دغيا نهار كامل كتبغي تنعس؟ لا غير شي المهم شي ساعتين في النهار ضروري. شنو السؤال مثلا؟ قال لك بغى يعرف زعما شكون اللي قال لك راك كتشخر سي عبد الغني؟ واش كتحس براسك ولا العائله اللي دايرين بيك هما اللي قالوا لك؟ شويه ماشي بزاف شي شويه وصافي ماشي بزاف هما قالوا لك غير شي شويه ماشي بزاف. واخا وعمرك مشيتي عند الطبيب سي عبد الغني؟ ومشيت قال لي ربما تكون ضيقه ولا هذا قلت له المهم انا علاش تهضر على الضيقه؟ شنو هو الاعراض اللي خلاو الطبيب يهضر على الضيقه؟ كاين مشكل في التنفس؟ شنو المشكل باش خلى الطبيب يفكر في الضيقه؟ مشكل التنفس هو قال لي التنفس. لا انت مناش كتعاني ماشي الطبيب. وانا دابا ملي كنسبق شويه وكذا وهذه كنبقى هذا ولكن طبيعي كنمشي كنجي كنسرح غلام كتنهج كتجيك النهجه شويه شويه. العمر والعمر ديالك سي عبد الغني شحال؟ وشي 43 باقي صغير باقي شاد تبارك الله ياك عبد الغني. واخ دابا شو السؤال بغا يعرف واش كاينه خطوره ولا لا؟ الوغ الشخير صعيب الواحد باش يكونتي شويه بزاف ديال الشخير علميا ما كتعني حتى شي حاجه فهمتي لان يقدر واحد يشخر الليل كامل وما يكونش عنده توقف. واخا سي عبد الغني قطع واسمع منا من الراديو ان شاء الله وغادي تجاوبك الدكتور. شكرا لك على المكالمه ديالك سيدي. قلت لك يقدر الليل كامل هو تيشخر وما يكونش عنده توقف عن التنفس كما يقدر واحد يشخر غير واحد لابارتي ديال الليل ويكون تيدير هذاك التوقف عن التنفس. تو سامبلومون الواحد اللي كيشخر وعنده السمنه خاصو يدوز فهمتي لان داك التوقف عن التنفس يقدر يشوفوا الشريك ديالك الشخص اللي كينعس حداك ويقدر ما يحسش به. كان شي حد نعاس وثقيل يقدر عمره ما يشوفه ما يحس به. 43 سنه صغير ولكن كاين ناس كيديروا توقف عن التنفس ميم افون 43 سنه قبل. حنا باش نحيدوا هذا الشكوك كامله شنو خصنا نديروا؟ عبد الغني شنو خصو يدير؟ خاصو ضروري يستشرى اختصاصي في الحنجره يقلب ليه بعد يدير الفحص هذا واش عنده شي مشكل من دوك المشاكل الميكانيكيه اللي قالت لي كتخليه انه يشخر. ثاني حاجه يشوف هاد السمنه شنو الدرجه ديالها لاندكس دو ماس كوربوريل كنعبروا الوزن بارابور لا طاي باش كنعرفوا الواحد فين كان سيتوي واش عنده ان سوربو ولا اوبيزيتي ولا فين واصل في هذاك الشيء. وهو داك الاختصاصي غادي يشوف واش غنزيد الفحوصات ولا لا. الوغ الفحص اللي كنزيدو اضافي هو واش كنسميوه لا بوليغرافي او لا بوليسومنوغرافي جوج الانواع فيه. هذا واحد الفحص كنديروه
كيمشي الواحد للدار كي في الدار ديالو كيجيو الناس اللي كيديروا الشركه اللي كديروا كيركبوا لك واحد لاباغي كتلصقوا كتبقى الليل كامل كتنعس بها. التخطيط باش يوريك تماما. هذاك التخطيط شنو تيجاوبني على بزاف الاسئله. تيقولنا الشخص واش تيشخر ولا لا، شحال من مره شخر، شنو هما لي بوزيسيون اللي شخر فيهم، واش دار توقف التنفس او لا، شحال من ثانيه كيكون كل ايبيزود، شحال من مره تعاود داك المساله ديال توقف التنفس، وكيتعبر ليه الاكسجين اللي كان في الدم ديالو في كل مره تيتوقف عند التنفس. يعني معلومات مضبوطه تعطيها صراحه، معلومات تخطيط كتخرج بنتيجه. هذا لا بوليغرافي. الناس اللي عندهم دي كوموربيديتي مثلا عندهم مشاكل ديجا في القلب والشرايين، هذا كنديروا ديك لا بوليسومنوغرافي اللي اون بلوس من هاد المعلومات كاملين كتعطيك تخطيط ديال الدماغ، تخطيط ديال القلب، كتعطينا معلومات اخرين اكثر لانه كاين تاثير على الدماغ في هذا تماما. دونك مني كناخذوا داك التخطيط كياخذوا طبيب مختص في الانف واذن والحنجره تيقراه، تنشوفوا كاين واحد لاندكس ديال الخطوره، واحد المعدل تنحسبوه باش كنعرفوا راسنا حنا واش كيتسمى سيندروم دابني ليجي موين سيفير، يعني صغير متوسط او لا حاد جدا. على حسب درجه الحده كنقترحوا العلاج. طيب شكرا دكتور حميده على الجواب حبيبتي. وغادي نرجعوا للستاندار، معنا مكالمات كثيره، نتمنى يكونوا مازالين معنا ياك. الوغ نشوفوا شيماء من جديده. صباح الخير شيماء. صباح الخير لاله سميه. لاباس عليك حبيبتي، كي دايره؟ كيف بقيتي؟ لاباس الله عليك. يبارك فيك، شكرا انك بقيتي معنا في ستاندار. تفضلي ما نطولش عليك. مرحبا بك. شكرا لكم على هذا البرنامج. مرحبا. نخليك بغيت نستشر مع دكتوره. عندي وليد عنده دابا 5 سنين ونص، عند واحد المرض سميتو كروزون، سيندروم دو كروزون. يكون عندهم هاد الجيبات ديال النيوف ديالهم كيكونوا ضيقين، وهو كيدير دي زابني دو سومي فاش كيكون ناعس بزاف المرات في الليل. شي ليلات كينعس مزيان ما كيشخر ما حتى حاجه، وشي ليلات كيبقى يتخنق بزاف. ودابا على حسب على هذا المرض خاصو يدير واحد لوبيراسيون على مستوى الوجه باش شي شويش كينفسوا لهم شويه النيف. وانا ديجا دايره له عمليه، زولت له داك الجليدات ديال النيوف باش زعما يعطيوه واحد شويش ديال لاسباس نيفو باش يبقى يتنفس، ولكن دابا باقي كيتخلق في الليل. دابا الناس كيديروا واحد لاباغاي على النيف هكا، ما عرفتش منين كيفاش نقدر زعما انني نستعملها له. واش كاين كتكون في الطبيب نمشي زعما عند الطبيب كيديروها، ولا ناخذ انا داك لاباغاي ونبقى نديرها له في الليل، ولا ما فهمتش كيفاش. يعطيك السر، ما كرهت انا الدكتوره تشرح لي شويش في واخا لا شيماء على راسولين. شنو لك دكتور حلو؟ واضح عندك سؤال؟ واضح. انا بغيت نعرف شنو العمليه اللي قالت لك هي مقبل على واحد العمليه. عاودي طرحي لنا الاسئله. شنو هي هذه العمليه بالضبط اللي غدير؟ لان سيندروم دو كروزون تيكونوا فيه واحد لي مالفورماسيون في الهيكل العظمي ديال الوجه كامل ماشي النيف. شنو هي العمليه اللي مقبل عليها الوليد؟ حيت هو ديجا دار وحده على راسو، ودابا باقا له وحده اخرى هيديرها على وجهه باش شويه يديروا يكحزوا له لا مشواق شويه يكحزوها له القدام تماما باش يخلقوا ليسباس. بالنسبه لي زابني دو سومي اللي كيديروا واش فايت دار التخطيط اللي هضرنا عليه اللي كيعبر لك في الليل شحال من مره درتي لابني دو سومي، شحال الاكسجين؟ لا ما فايتليش كنت درتها، ولكن زعما غير ملي كنلاحظ انا دابا قلت زعما غير شي حاجه دابا نعاونوا بها على ما تجي لوبيراسيون، حيت مازال ما قررناش لوبيراسيون فوقاش هذه. لا من غير لوبيراسيون اللي غدار غادي غيخصو فحص عند انويريل، فهمتي، اللي غيفحصو ويشوف درجه ديال الانسداد ديال الانف وهذا الشيء اللي كاين، وغيخص هذا التخطيط ضروري باش نعرفوا الوليد شحال ديال لي زابني دو سومي كيدير، وعلى حساب داك التخطيط وعلى حساب النوعيه ديال العمليه اللي غادي تدار غيقرر الطبيب شنو هذيك لاباري اللي كتهضري عليها كتسمى، حتى مازال ما هضرناش على العلاج حنا غنهضروا عليه، كتسمى لا بريسيون بوزيتيف كونتينيو، واحد لاباري اللي كيضخ الاكسجين الهواء في الليل كامل. ما يمكنلكش انت تمشي تاخديها بوحدك، سي با بوسيبل، فهمتي. الطبيب هو اللي تيكتب لك داك لاباري، وقبل ما يكتب لك لاباري حتى كيكون دار التخطيط وخرجت النتيجه ديال التخطيط وعطاتنا بان كاين واحد لابني سيفير. يعني هذا عاد كنديروا داك لاباري، يعني ما كاينش لي فابريكون اللي تيبيعوا لاباري تيخدموا مع اطباء ديال الحنجره، فهمتي. خاص الطبيب اللي يشوفك ويدير لك تشخيص اولا بعد الفحص الطبي ليكزامان كلينيك داك الوجه ديال الوليد، حيت الكروزون فيه دي تاو دي زعما انواع ديال الحده، فهمتي. دونك كنشوفوا لي مالفورماسيون كي دايرين، العمليه اللي غدار خاصنا نعرف ان عمليه غدار، لان بزاف د انواع العمليات كيقدروا يداروا في هذا الميدان، حتى القضيه ان هذا الفك كيتزيدوه القدام راه تيكري واحد ليسباس باش الوليد يتنفس،
نسيت تعاون على ان الواحد ينقص من هاد لي زابني. وهذا الشيء كامل كيتحلل عاد كيقترح يشوف الطبيب واش داك لاباري غتصلح ولا ما غتصلحش. هادشي اللي بغيت نشرح لك. يعني ما كاينش شي ان فابريكون اللي غتمشي عنده غتقول لي السلام عليكم عطيني داك لاباري راه ما كيتعطاش سو بريسكريبسيون. ولكن دابا هاد لاباغاي هادي ما تقدرش انها دار دابا زعما قبل من لوبيراسيون حتى يعرفوا حيت انا مازال لحد الان ما عارفين شنو هي لوبيراسيون اللي ممكن دار له. باقي الاطباء كيتشاوروا بيناتهم بين هنا وهنا ويشوفوا شنو هي النوع ديال لوبيراسيون اللي خاصها دار له على الوجه ديالو. ممكن غير خاص الطبيب يكون عنده اللي كياناليزي هادشي يكون عنده هاد المعلومات كاملين. انا ما نقدرش نقول لك دابا واش لوبيراسيون او لا انا ما شايفاش الوليد وما عرفش الحاله ديالو يعني نورمالمون الا كان متبعك اختصاصي في الحنجره راه هو يقترح عليك لاباري على حسب الحده ديال. طيب واضح شيماء حبيبتي؟ واضح ان شاء الله. الله يسمعكم خبر الخير والله يشفيه لك حبيبه ديالي. شكرا لك على المكالمه. غادي نمشيو فاصل اعلاني خفيف ياك دكتور حميد عرضاوي ومن بعد غادي نرجعوا مع المكالمات. غنتهضروا كذلك على العلاج وغنتهضروا ايضا على باش نعرفوا التوقف ديال النوم. هذا هو واحد فقره مهمه بزاف غادي نجاوبوا عليها. نزول عندنا رغبات كثير المستمعين باش نطمنهم ان شاء الله في الخطوره ديال هذا الموضوع بعد الفاصل. بكم معنا اوفياءنا متابعي حلقات برنامجكم الاسري لاله فاطمه. فقرته الثانيه فقره صحه حاضر معنا دكتور حميد العرضاوي دكتور اختصاصيه في امراض الاذن الانف والحنجره. لان الموضوع يستدعي كنتكلموا على الشخير دكتور وكيجونا رسائل كثير كبيره صراحه على هذا الموضوع. غادي نمشيو ناخذوا مكالمات ومن بعد غادي نكملوا اسئلتنا. حاضر معنا السي عبد الغني من تماره ناخذ اتصال ديالو. سي عبد الغني السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. مرحبا بك السي عبد الغني. مرحبا بك ناس تماره تفضل. انا كملت 50 عام طالع في 51 عام ولكن المشكل كان شخر. انا قالت لي المدام وكيقول الابناء ديالي مده طويله هذه السي عبد الغني وانت كتشخر؟ تقريبا واحد 3 سنين ولا 4 سنين. 3 سنين ولا 4 سنين. حيت كناخذ واحد الدواء ديال البريسيون واش هو اللي كيأثر عليا اللي دار لي داك الشيء وكناخذ الدواء ديال البروستات ما عرفتش ولكن الاغلبيه ناكل اللحوم الحمراء واش من اللحام وداك الإدام ما عرفتش وما عمري دوزت عند شي طبيب على هذه القضيه هذه. واخا والصباح ملي كتفيق كتحس براسك عيان شويه مهلوك بحال ما نعستيش ولا عادي؟ لا كان دائما خصني نعس مزيان. ديجا انا كناخذ الدواء ديال لا بريسيون ديال هذه يعني ما كنشبعش نعاس. يعني كتفيق حاس براسك ما شبعش نعاس. كناخذ الكيناميزيدابين دو 5 ودائما ما كنشبعش نعاس. دائما كنحس براسي. واخ سي عبد الغني كتدخن؟ لا تتخيل خمور لا تحدث طيب. كاينش نهائيا. دكتور عندك شي اسئله ممكن باش تفهمي بي اكثر؟ سي عبد الغني سمنه كاين شي سمنه سي عبد الغني؟ انا غليتي شويه عندي الكرش كاينه عز عليا داكشي ديال قالك شي شويه. انا كيضحكوا ديال المستمعين اي شي شويه ماشي بزاف زين واخا عز عليا داكشي ديال الإدام ناكل الإدام نمشي للسواق داكشي ديال الشوا كناكلو بزاف. وبالنسبه داكشي ديال الدجاج ما كناكلوش داكشي البيبي داكشي الكاشير ما كندورش به. اللحم كناكلو بزاف والحوت والاخص اللحم. لا اللحم اكثر. طيب دكتور شنو ظهر لك السي عبد الغني واجك بصراحه زعما قال لك اللي كاين فهمت مخبى عليك والو. اول حاجه اول سؤال اللي طرح على لونطوراج ديالو واش كاين مشكل ديال التوقف عن التنفس ولا لا لانه هما لاحظوا الصغير واش لاحظوا انه كذلك كيتوقف عن التنفس. كتوقف السي عبد الغني ملي كتكون ناعس وكتشخر بحال كتحس براسك توقفتي. لا هو ما غيحسش. لا اللي حداه يقولها له. دابا الزوجه ديالي هي اللي كتولي كتشخر بزاف كتصحاب خاطر كتفيق لي كتقول تقلب على هذا الجنب هذه. دابا لا نعس على الجنب اليمين انا مزيان لا كنعس على الظهر ديالي ولا شي حاجه هي دائما كتفيقني هي اللي كنديرونجيها وتا ولادي هي اللي كتشخر بزاف. واخا سي عبد الغني. الوغ كيما قلت لك اول حاجه انه يعاود يطلب من لونطوراج ديالو يركزوا في هذه لا نوسيون ديال واش كاين توقف عن التنفس ولا لا. يعني فهمتي حداه شي اللي على الاقل ليله وحده يحداوه مزيان. التوقف عن التنفس راه كيكون باين. الا كان الانسان اللي حداك فايق راه غيشوفك كما قلت كتكون ناعس كدير فهمتي كذاك الهواء بحال كتعاود كتقلب على الاكسجين بحال شي واحد بحال كان واحد مخنوق وكيعاود. هو الانسان اللي تيكون ناعس. سي عبد الغني عقلتي على هذه المعلومه هذه؟ الانسان اللي كيكون ناعس ما كيحسش بهذا الشيء. وقول الزوجه تحضك شي ليله الله يرضي عليك تاخذ هذا الاجر وتشوف واش وصلنا لهذا المستوى ولا لا. من هذا المنبر ديالكم انا كنشكر الزوجه ديالي زوجه صالحه وانا كنرضي عليها دنيا واخره وبنت الناس واحد السيده زوجه يعني في المستوى. الحمد لله طيبونا اللي طيبات سي عبد الغني. الحمد لله الله يتويكم الخير. والله يصلحها الله يصلحها ويصلح وليداتها.
سادات خدات الدعوه الخيرات الصباح. ونعم الازواج السي عبد الغني، ونعم الزوجه وكتوقف معايا دائما ودائما في جنبي. الله يخليها لك، الله يخليها لك السي عبد الغني، الله يخليها. طيب نرجعوا بدنا ندقوا في هذه النقطه. اول حاجه خاص التدقيق في هذه النقطه، الا كانت ممكن الزوجات تدقق في هذه المساحه، حيت كاين بزاف الناس كيشوفوا بالنسبه لهم شي حاجه عاديه، كيشوف حدا شي حد كيدير في الليل زعما راه عادي، راه تيتنفس وصافي، هي شي حاجه غير عاديه بطبيعه الحال، او كان كيحلموا ياك تقبل ديما راه كان كيحلموا فقط ولا شي حاجه. ثاني حاجه الوغ 50 سنه السمنه، استهلاك اللحوم الحمراء، هذا الشيء كامل يقد مشكل انه ديال ليبرتاسيون ارتيريال وعنده اكتئاب كياخذ ادويه الاكتئاب، وعنده البروستات كياخذ ادويه. الوغ سورتو السن، السمنه واستهلاك اللحوم الحمراء واستهلاك الدهنيات، حيت قال لك كيعجبوه هذا الشيء كامل سي دي فاكتور اللي تيقدروا، وخاصه قال لك كيشخر بزاف فهمتي. انا بالنسبه لي هاد الحالات كنقترحوا عليهم استشاره ديال اختصاصي وكنديروا داك لو تيست، لان بزاف د الحالات تجي الزوجات تقول لك راه عمرو ما هذا ملي كنديروا التيست كنلقاوه عنده واحد لانديك سيفير كاع انه الليل كامل هو كيتوقف عن التنفس. يا الله. طيب فما نخليوش لهاد العدد كامل، كاين حلول علاش واحد ما يمشيش هاد النوعيه ديال الحالات خاص كاين علاج وكاين حلول. طيب شكرا لك السي عبد الغني انك شاركتي معنا. تفضل. تنصحني دكتوره فين خصني نتوجه؟ انا ما عندي حتى اشكال، نمشي عند اختصاصي. شنو الاختصاصي اللي نمشي عنده من غدا؟ نمشي عنده الاذن الانف والحنجره، طبيب اختصاصي في الاذن الانف والحنجره السي عبد الغني. شكرا جزيلا. كان عندنا واحد البروفيسوره من جده في تماره. ايوا مزيان سيدي، الله يكمل بالخير. صافي باش ما كان طمنا ان شاء الله. نهاركم مبروك السي عبد الغني، نهاركم مبروك. طيب غادي نمشيو من تماره غادي نطلعوا لازيلال، ياك دكتور؟ حيوا ساكنه ازيلال، ولا كان السي محمد مازال معنا نستقبلوا المكالمه ديالو. سي محمد بارك الله فيك. السلام عليكم سيدي. الله يبارك فيك، مرحبا. تحيه لك وتحيه للدكتوره. الله يبارك فيك. حياكم الله. تفضل السي محمد. الله يحفظك. انا تنشخر بزاف، واكثريه الا درت انا شي حاجه شي مخده حانيه بزاف، انا تنبغي دائما نتجوج مخد ولا مخده عاليه، عاد تنكون ناعس مرتاح. ولكن بعض المرات تقول لي يوم نقدر تقول لك راه تشخر بزاف، راه الشخير ديك تسمع منين. ويني واحد القضيه اللي لاحظت دابا الدكتوره فاش هضرت مع السيد، عندي انا التقطع ديال النفس، نحس براسي في الليل بعض المرات تنعس حما كتندير عاد تنشطر تنفس مزيان. كتحس بها انت سي محمد؟ تنحس بها. كتحس بها. نحس بها الدكتوره. وانا هادشي كاين عندي من الصغر ديالي. انا ما تيقول لي والديا قال لك انت تطيح الا طحتي في الارض بحال هكا، بحال الا تنترفع، بحال الا اش غادي يقول لك، بحال هذيك القضيه ديال داك المرض ديال الصرع. انا ما قال لي والديا في الصغر ديالي انا فاش كنت طنطيح بحال هكا تنولي صافي الانسان بحال الا ناعس، بحال الا النفس هي اللي تطلع وتتهبط. هادشي اللي قالوا لي والديا في الصغر ديالي. ولكن انا ما كنعقلش بحال شي كبر، يعني ملي كبرتي مابقاش كتجيك هاد الحالات فقد الوعي. مزيان. يعني ملي كبرتي وعقلتي مابقيتيش كيجيك هاد فقد الوعي؟ لا مزيان. واخا والشخير كتحس براسك كتخنق؟ لا كتحس براسك كتخنق؟ ما نكذبش على الله، الشخير تنشكر. ولكن اللي تيعذب الناس هذا هاد القضيه ديال التنفس، تقطع ديال التنفس في الليل كاينه عندي، تنحس بها بزاف. بعض المرات تنفيق بحال الا مخنوق، وحتى بالنهار الدكتوره تنبقى بحال ما هكا وتجيني ديك النفسه تندير وتنتنفس ما عرفت مناش. وكنت دزت عند الدكتور ديال الحنجره والانف، قال لي راه عندك شي حاجه في الصدر ديالك، خرج لي شي ادويه عييت، حتى حاجه ما تحسن حتى حاجه ما كاينه. الو بالنسبه الا كان هو تيحس ان كيتوقف عن التنفس، فغيقدر يكون عنده واحد المستوى حاد ديال التوقف، يعني غالبا الناس ما كيحسوش به، كيحس به الشخص اللي تيكون حداك. الا وصلتي لدرجه انك انت كتحس ان التنفس تيوقف، يعني راك في واحد الدرجه ديال الحده متقدمه. هنايا خاص ضروري داك لو تيست اللي قلنا لا بوليغرافي فونتيلاتوار، كنديروا لو تيست الليل كامل كيسجل لنا كاع المعلومات، وديك الساعه كنقترحوا العلاج. لان لابني دو سومي ملي كتكون راه ما يمكنش تخلي الواحد بدون علاج، خاصه لابني سيفير. مازال لابني ليجير غادي كنقدروا نبقاو مراقبين الواحد، نقترحوا عليه دي ميزور ايجينو ديتيتيك، مثلا نقص من الدهنيات، كل ماكله متوازنه وسليمه. لا كان الكحول ولا التدخين خاصو يتحيد بصفه نهائيه.
وهذا. اما ملي كنكون درجه الحده موين او متقدمه هنا كندخلوا بعلاج، ما كاينش شي طريقه اخرى. هي في جميع الحالات كنصحوا الناس انهم على فقدان الوزن وعلى تحسين من التغذيه ديالهم واجتناب الكحول والتدخين. إلا سمحتي لي الله يحفظك. تفضل سيدي. غير أنا إنسان فاقد البصر، حيت تعرضت واحد الحديثة اللي تخليني نفقد البصر ديالي يدي، ما كنتحركش بزاف حقا، كندير الرياضة ولكن كنتابع الحركات في الدار، وإلا لقيت لي شدي يدي كنتحرك. هذه وسميتو الوزن لا ما عنديش الوزن اللي هو مشكوك فيه لا. وقضية أخرى الدكتورة، القضية ديال التدخين ولا شي حاجة ديال الخمر ولا شي حاجة لا. لا. وبغيت نسولك الدكتور واش هاد القضية، يعني احنا في أزيلال الاختصاص عندنا شوية نقص الصدى، ما عرفت واش السبتة ديال الدولة ديال الدولة واش غادي تلقى فيه هاد القضية ديال الحنجرة والأنف في أزيلال، ولا غادي نمشي نتبع مع اختصاصي بني الله ولا مرة؟ لا، في أزيلال كاين أخصائيين ديال الحنجرة والأنف في السبيطار ديال الدولة تماما، غير هما واش لاباغي اللي كيعبر واش كاين ولا ما كاينش ما عرفتش. ان توكا الاختصاصي اللي كاين تما راه هو غيوجهك لاقرب مدينة اللي فيها هذا المتوفر هذا التيست. اللي عندنا خايبة لا دكتورة في أزيلال، أي حاجة بغيتي توجه مرات ولا بنين. لا ولكن اطباء الحنجره كاينين في أزيلال الشريف، هذه اللي نقدر ناكدها لك. اطباء الحنجره كاينين في أزيلال. بالنسبه للتتمه ديال الفحوصات الا ما كانش متوفره في أزيلال راه غادي يوجهوك للمدينه اللي قريبه لك. المهم في الامر هو انك تحسن وصحتك سي محمد، ما يوقعش شي مشكل لا قدر الله. الله يحفظك ان شاء الله. الله يحفظك التسميه. الله يخليك. العفو سيدي، الله يزيد فرحتك، الله يزيد فرحتك يا سيدي. شكرا ليك انت على المبادره والاتصال. نهارك مبروك سي محمد. طيب نتمنوا انه فعلا هذا هو موضوع ماشي جديد، الا بغينا نقولوا شخيره بزاف الناس كيتناولوا تيهضروا عليه. هو واحد الموضوع اللي نيجليجي، فهمتي، ما كنركزوش فيه بزاف، الناس كتهاون تماما، ولكن مضاعفاته خطيره صراحه. خطيره جدا. تا لا قدر الله كيوقعوا شي مصائب عاد كنمشيو كنتابعوا حكا راه كان شخيره. وضعيه النوم باقي ما هضرناش عليها، لان لاحظت كاين ارتباط كبير ملي كيسولوا اي واحد يقول لكم منين نعست على ظهري، منين نعست على جنبي. والارتفاع ديال العلو ديال المخده هو كيلعب دور، صح. تيقول لك ما نعستش على مخدتي المولفه عليها رانا بديت كنشخر. هل هي فقط علل كنعطيوها ولا بصح كاين شي حاجه حقيقيه علميا ملموسه؟ هادشي كامل غادي نحاولوا نجاوبوا عليه بعد ما ناخذوا خديجه من تطوان. صباح الخير خديجه. صباح النور، كيف صباح الفل؟ لاباس عليك خديجه؟ الحمد لله حبيبتي، كي دايره انت؟ شكرا بزاف على لاباس الحمد لله. شكرا بزاف على المعلومات، شكرا للدكتوره الحاضره معنا. عافاك. انا بغيت نسول على بنتي عندها 6 سنين وكنت ديتها واحد البيدياتر. انا في الاول لاحظت انها ملي كتطلع في الدروج اولا كتلعب في الالعاب ولا كتجري كتبقى تسعل بحال علين الدرود. مني ديتها عند واحد البيدياتر قالت لي بانها بدايه الحساسيه. المهم بقيت كنتبع على واحد الدواء قالت لي شربوا شهرين. ما اقتنعتش صراحه، لان ما فيهاش الاعراض لا حكه لا دموع لا يعني حميره الانف، ما كاين حتى شي اعراض كتبين لي الحساسيه. بدل في البيدياتر قال لي هو لا علاقه بالحساسيه، هذه ربما عندها جلود، يعني ديك الجليدات اللي كيكونوا في المناخير. نعبيها عند الاخصائي ديال الانف والحنجره. مني ديتها عملت لها ديك الراديو ديال ديك الراديو، اتضح لي بانها بصح عندها ديك الموضوع ديال التنفس من المناخير ضيق بزاف. واقترح عليا زعما عطاني بعدا واحد الدواء واقترح عليا نعمل لها العمليه. عمل لها العمليه على الجليدات وقال لي عندها الحلاقم يعني الكراجم كبار. صافي معطاني واحد الدواء نشربو مده 10 ايام. مني شرباتو زعما كنحس التشخير نقص، هي كتشخر بزاف، الشخير نقص شويه وما بقاتش كتسعل نهائيا ملي كتطلع في الدروج اولا كتلعب. دابا السؤال ما عرفتش واش نعمل لها هذه العمليه ولا نستنى يعني تكبر شويه اولا ما عرفتش الوقت المناسب لهذه العمليه. هذا السؤال ديالي. قلتي لي شحال في عمرها؟ 6 سنين خديجه. دابا 6 سنين ونص، طالعه في 7 سنين. طالعه في 7 سنين. هل الوقت مناسب لاجراء هذه العمليه دكتور؟ هذا هو السؤال خديجه من تطوان. واش نعمل لها، اسمح لي، واش نعمل لها هذه العمليه ولا لا؟ حيت الشخير نقاص وبالنسبه للسعله وداك الشيء اللي كانت كتسعل ملي كتجري اولا كتعمل ديفور اكثر من الجهد ديالها ما بقاتش كتسعلها. لقيتي جلود عندها عامرين شويه عندها شويه من خنقين الاخر. وقال لي الكراجم، هي ما كتمرضش بالكراجم مره، ولكن قال لي عندها الحلاقم كبارين يعني يقدروا يعملوا لها مشكل تا هما يعني سبب في الشخير.
والعمليه غتحيد الجلود ولا غتحيد الحلقم؟ شنو اللي خلي بجوج ودابا هي مابقاتش كتشخر نقص دابا الحمد لله نقص شويه. ايوا وديك السؤال شنو هي نقص شويه يعني شنو هي شحال كيفاش كتشخر؟ واش كل نهار كتشخر ولكن المده ديال الشخر نقصات ولا بعد نوبات كانت كيف كتنعس كتبدا بالشخر والصوت مرتفع بزاف في الاول. دابا شويه يعني كنسمعها بعد نوبات غير شويه وبعد كتبقى واحد الوقت في الليل عاود كترجع تشخر يعني ماشي بحال اللي كانت في الاول ولكن كل نهار كتشخر. لا باقي كتشخر ملي كتنعس حاله فمها حاله فمها. الوغ باش نصحيها دكتور دابا هي قالت لك نعاود من داكشي اللي قالت في الاول. قالت لك في الاول كان عندها مشكل ديال السعله مني كدير واحد المجهود. هذا علامات ديال الحساسيه ديال الصدر كما قال الطبيبه الاولى عندها الحق لان الجلود ما عندها حتى علاقه بالصدر. الجلود غتاثر لك على التنفس ديال الانف غتشخر غتنعس حال فمك هادشي كامل مي الجلود ما كديرش السعله. دونك بالنسبه لذاك الشق الاول اللي هضرات عليه ديال السعله فإلا كانت هذه القضيه مستمره معها واحد المده هي خاص قال لك دابا مابقاش كتسال البنيه اون توكا. الحساسيه ماشي دائما الحساسيه تقدر تكون ديال الجلد ديال الانف ديال العين ديال اللي يقدروا يكونوا مجموعين كاملين. يقدر يكون مثلا عنده غير حساسيه ديال الصدر اللي مع الوقت كتولي رابو ديك الحساسيه ديال الصدر. فهذه ماشي معلومه خاطئه اللي قالت لها الطبيبه الاولى حيت قالت لك ما كانش عندها اعراض كثيره بالتالي شكات الكحه ديال لي فور عرض من الاعراض ديال البدايه. ماشي ضروري يكون حتى في العينين والعطاس والسعله نهائيا. او لا بوتيتر في هذيك الوقيته اللي كانت تجاه هذاك الشيء كانت هي ديجا مريضه ولا ضربها البرد وما براتش ولا شي حاجه. هذا باش نجاوب على السؤال الاول. السؤال الثاني بالنسبه للشخير الوليد او البنيه الطفل اللي كيشخر كل نهار وكينعس حال فمو راه كاين مشكل ديال الجلود. خاصه انا دارت لا راديو وبانوا انهم كاينين جلود فهنا خاصهم يتحيدوا الجلود. وهذوك الادويه بيان سور ملي كتعطي الدواء راه كتقدر نتعاون الواحد مثلا الا كان شي ما عرفش شنو الدواء اللي خداو ولكن غالبا غيكون واحد مضادات الالتهاب اللي كدار في الانف اللي كتنقص لك من داك الالتهاب يعني كتحل لك لاسباس ديال الانف باش واحد كيتنفس احسن. وانما المشكل تيبقى. فبالتالي هنا تيخص العمليه الا كانت كتشخر كل نهار وكتنعس حاله فمها واخا انا داك الشخير ماشي ضروري غير كتنعس كتبدا تشخر لا راه حتى كتنعس شويه كتشخر. ان اونفون راه ما خاصوش يشخر راه سي با نورمال ان وليد صغير ينعس حال فمو لان التنفس الفيزيولوجي هو التنفس من الانف ماشي التنفس من الفم. كنتنفسوا من النفنا ماشي من فمنا. وهذا القضيه انها كيتعاود كل نهار فكاين جلود. هنا العمليه مستحسن انها ديرها. بالنسبه للحلاقم الا كانوا الحلاقم كيتفتحوا جوج ديال الحالات. الا كانوا كيمرضوا بزاف يعني داك لي زيبيزود ديال الحلاقم كيجيو بزاف المرات اكثر من 4 حتى 5 المرات في العام وكينتج عليهم واحد لابسانتيزم فهمتي الواحد ما كيبقاش يمشي للدراسه تغيب تيكونوا اعراض على الجسم كامل وداك الشيء. اولا الا كانوا كبار بزاف لدرجه انهم كيخنقوا الحلق يعني العمليه ديال الجلود ماشي ضروري تكون مقترنه بعمليه الحلاق. شحال من مرات كنحيدوا الجلود الطفل تيولي لاباس عليه ماشي ضروري ديرهم بجوج لا نهائيا لان الحلاقم الا كانوا لاطاي ديالهم عاديه ماشي كبار وما كيمرضوش ما خاصهمش يتقاسوا خاصهم يبقاو في بلاصتهم. الوفات انا كتفتح على الجلود راه كتحل المشكل بصفه نهائيه. اذا هنا غتوكل على الله ودير العمليه ياك دكتور. بعد في هذا الشيء اللي قالت لي نقدر انا نجزم لها العمليه ديال الجلود كاينه. العمليه ديال الحلاقه راه كما قلت لك جوج الحالات لا كانت كتمرض بالحلاقم بزاف هي قالت لك انت ما كتمرضش الحلاقات مزيان او لا كانوا كبار لدرجه انهم كيسدوا الحلق. هادو هما جوج حالات اللي كيتفتحوا فيها الحلاق. طيب نرجعوا للشخير دكتور. شفنا وسمعنا بزاف ديال المستمعين تيقول لك الوضعيه ديال النوم وكذلك ارتفاع ديال المخده او بعض المرات تعب كيقول لك اليوم انا قضيت نهار متعوب ما حسيتش براسي تردخت وشخرت. هل فعلا مقرون بهذه الامور ولكن لا الشخير فيك لا الوغ الوضعيه ديال النوم شنو العلاقه ديالها بالشخير؟ انا الشخير باغمي الاسباب ديالو كما قلت لك السمنه وهذاك الشحميات اللي كتوضع في الجسم كتقدر تكون حتى في اللسان في الجزء الخلفي ديال اللسان. فبالتالي واحد ملي كينعس داك الجزء اللسان كيطيح اللور يعني كيسد هذاك المرور ديال الهواء داك السيل اللي كيدوز الهواء كيتسد. اكثر وضعيه كتعطي الشخير هي النعاس على الظهر. اقل وضعيه كتعطي الشخير هي النعاس على الكرش هي ولا الجانبين. لا اقل وحده هي النعاس على كرشك والجانبين اقل من الظهر. يعني ملي كنديروا داك لو تيست اللي قلت لك لا بوليغرافي كيعطينا واحد المعلومات على الوضعيه اللي يشخر فيها الشخص المصاب. غالبا دائما ماشي غالبا ملي كيكون ناعس على ظهره هي اكثر وضعيه لان داك اللسان تيرجع للور داك الخلفيه ديال اللسان كترجع وكتسد داك لو كارفور ايريان بلاصه ملي كيدوز الهواء. فبالتالي هي اكثر وضعيه اللي تيكون فيها الشخير والتوقف عن التنفس. الناس على الكرش ومالوغوزمون بزاف قليل اللي كينعس على كرشو كلشي كيجي صعيب انه ينعس على كرشو ينعس على كرشك الليل كامل فكتنقص بزاف من الحده ديال الشخير ومن الحده ديال هذا. والنعاس على الجنب حتى هو اقل من النعاس على الظهر. يعني الوضعيه عندها علاقه
مع العلو المخده وارتفاع العلو ديال المخده. لا مش جوستومون هي راه بحال كتقعد هذاك هذا، ولكن ماشي بزاف ماشي كثير. الوضعيه عندها علاقه اكثر. طيب نتكلموا كذلك على امراض مزمنه تقدر تعطينا شخير مثلا بحال نقولوا داء السكري، الضغط، الناس كاين واحد الناس اللي كيكون عندها امراض القلب والشرايين هذا تيكون عندهم النسبه ديال الشخير مرتفع، توقف التنفس والتوقف اكثر، والتوقف عن التنفس كيؤدي لامراض القلب والشرايين. كيزيد من الامكانيه ديال جلطات القلب كتزاد بزاف. لا مور سوبيت الموت المفاجئ كتزاد النسبه ديالو بزاف عند الناس اللي تيكونوا كيعانيوا من التوقف عن التنفس. نهضروا على التوقف عن التنفس، نخليو له هاد الدقائق باش نوضحوا اكثر نبرزوا الاهميه ديال طرق العلاج. طرق العلاج غنهضروا عليها بطبيعه الحال. توقف عن اش كيوقع ملي الواحد كيوقع ان تو سامبلومون كما قلت لك داك الجدران ديال الجهاز التنفسي كيلصقوا على بعضياتهم، يعني كيتسد داك بحال قلنا التيو ولا بغينا نمثلوه بشي حاجه سامبل بحال داك التيو كيتسد، داك الجدران تيلمون كيكون فيها الشحمه ولا كتكون ارتخات العضله ديالها كيتلاقاو مع بعضياتهم وكيتسدوا الهواء ما كيدوش شحال مده تقريبا كيقدروا من 10 ديال الثواني حتى 30 ثانيه كيقدر يبقى الانسان بحال هكا. غالبا لا موين هي 10 ديال الثواني ياك. كيقدر يتعاود بزاف ديال المرات في الليل. كل ما طالت المده كل ما خطوره كتكون اكثر طبيعه الحال. كل ما طالت المده وكل ما كانوا المسببات متعدده. فهمتي واحد عنده مشكل القلب الشرايين ديجا، السمنه، تغذيه غير متوازنه، كيدخن، استهلاك الكحول، قد ما كتزيد في المسببات قد ما كتزيد الحده ديال المرض. دونك التوقف عن التنفس سي سامبل. اون فوا تيكون تنديروا لو تيست، ما تنبقاوش نطرحوا على راسنا الاسئله. وبعد المرات حنا غير تيكون عندنا شخير مع السمنه كنقترحوا داك لو تيست انا نديرو، حيت كاين الناس اللي سو دياغنوستيك، كاين التشخيص هو ما كيكونش مشخص راسو اولا الناس اللي حداه ما راضينش ليه البال انه تيتوقف عن التنفس. يعني ممكن يوقف في الحياه، يعني هاد المده اللي كنهضروا عليها راه هي مده حياه او موت ياك تماما، وما يشعرش بها الانسان حتى كيحس براسو صافي فارق الحياه. كما قلت لك النسبه ديال لا مور سوبيت كتزاد، يعني بحال قلنا لواحد النسبه معينه عند الناس كاملين. الناس اللي كيعانيو من توقف التنفس النسبه عندهم طالعه بزاف ديال الخطوره محتمله. دونك توقف عن التنفس اون فوا كي دياغنوستيكا خاصو يكون عنده علاج. كما قلت لك كاين 3 ديال درجات ديال الحده. لابني ليجير يعني قليله، كيكون داك الاندكس قل من 15. هذيك كنبقاو اول حاجه كنراقبوا الشخص، كنقولوا بعدا واش كاين شي حد كينعس حداك باش يشوف كيفاش كتنفس. وكنبداو بلي ميزور اللي كنسميهم ايجينو ديتيتيك، يعني التغذيه، تحيد الدهنيات، نقص من الوزن. الا كانت الكحول والتدخين كيستوجب التوقف عليهم بصفه تامه. بالنسبه لابني لي موين متوسطه والحاده هنا كنقترحوا العلاج. الوغ العلاجات جوج ديال الانواع. كاين العلاج الجراحه، في الجراحه سورتو بالنسبه للشاخير اللي مثلا القروش ديال النيف اللي عوج، الحلاقم كبار كيتحيدوا، الجلود عند الطفل الصغير حتى هما كيتحيدوا. هذا هو الشق ديال الجراحه اللي غاديو البلاصه ديال الجراحه غاديو كتنقص عبر مرور السنين، لان كنكتشفوا ان المسببات الكبيره هي السمنه، هي داك الدهنيه، داك الشحمه اللي كتوضع في الجهاز التنفسي اتسيتيرا. كاين جوج ديال العلاجات اخرين هما لورتيز دافونسي مانديبولير اللي كدار عند طبيب الاسنان. شنو هي دي؟ واحد لاغوتير كدار في الفك السفلي باش كنزيدوا الفك القدام وكنكريي واحد ليسباس لور باش الهواء كيدوز، باش الانسان بحال كنزيدوا ليه في ليسباس اللي عنده ورا لسانه باش كتوسع ديك المساحه باش يدخل الهواء ديك المساحه. الوغ هادي ما كاينش شي حيت كاين بزاف ديال ودي دائما يبقى يديرها ديما بطبيعه الحال كيديرها دائما وكتصاوب عند الدونتيست على حسب العبار ديالو. ما كايناش شي حاجه ستاندار، لان بزاف في الكوميرس كيتباعوا دي غوتيير اللي راه حكاره غادي يصلحوا ليك بعدا كاع دوك لي ديسبوزيتيف اللي كيتباعوا في علاج الشخير ما صالحين حتى شي حاجه. هذاك دير واحد القراصه في نيفاك، دير واحد هذا ما عرفتش داكشي كلشي ما صالحش. كاين جوج الحوايج، لورتيز دافونسي مانديبول الجراحه بالنسبه للناس اللي عندهم شي حاجه اللي كتستوجب الجراحه اللي هضرنا عليهم دابا. كاين لورتيز دافونسي مانديبولير اللي هي واحد لاغوتيير كدار في الفك السفلي. بيان سور حتى هي كتكون واحد الفحص عند كدار غير في النعاس ولا كدار كل يوم؟ لا كدار بنيتي في الليل. في الليل ملي غيبغي الناس كي خاص اولا تكون لا دونتيسيون مزيانه، السنان قادرين يتحملوا هذاك لاغوتير حيت كتكون واحد لا تراكسيون، يعني بحال داك الفك كنزيدوه للقدام. دونك خاص يكون طبيب الاسنان كيدير واحد الفحص ديالو تيقول لنا هذا الشخص واش لايقالو ولا ما لايقالوش، وضروري تكون مصنوعه على حساب كل واحد. ما كاينش شي حاجه ستاندار اللي كتباع هكا.
وكاين لاباريغ اللي اكثر استعمالا ديال هاد لابني السمع هو السيباب، هو لا بريسيون بوزيتيف كونتينيو اللي هما هاد الناس يعرفوه. هذه واحد لاباريغ اللي كيدخلك الهواء الاكسجين بصفه مستمره في الليل كامل. يعني قبل ما تنعس كتحط لك لاباريغ حداك كدير الماسك. كاين دابا ماسك، كاين لونات تقدم فيه، حيت شحال هذه كان داك لاباري كبير بزاف وكيدير الصوت بزاف. وهذا دابا كاينين نوفيل جينيراسيون ما تيديروش الصوت وصغيورين وكيقدر الواحد يهزو معاه لسفر ولا مشى لشي بلاصه. كتعطيك داك الاكسجين اللي تماما كتبقى عاطيك الهواء. لا الهواء كيدوز في الليل كامل يعني كتبقى واحد لا بريسيون بوزيتيف في الجهاز التنفسي. الجدران ما كيتلتصقش على بعضياتها، كيبقى الجهاز التنفسي محلول. لا دابا ما بقاش فيهم الصوت. كان شحال لا الشخير ما يبقاش. لا تتحيد الشخير طبيعه الحال. ماشي فقط غير الاكسجين بل حتى الشخير كيتحيد. تري بيان. دونك هذه مزيانه. دونك هادو كيديرها بالليل ملي كينعس الليل كيديرها تماما. وتاهي عاوتاني عندها شروط ولا ممكن اي واحد يقدر هذه كنقترحوها في لا سيفيريتي موين في درجه الحده المتوسطه او لا الحاده جدا. هذيك الساعه تنقدروا خاصه في الحاده جدا كنقترحوها وكيكون نتائج مزيانه ما كيبقاش داك التوقف عن التنفس وكنحميو الشخص من العواقب ديال هذا اللي هما عواقب على الدماغ، الجهاز العصبي وعلى القلب والشرايين. نقدروا نتكلموا على علاج نهائي ديال الشخير دكتور؟ الشخص يقدر يتحسن إلا فقد مثلا الوزن أو بالنسبة للناس اللي عندهم الشخير قليل وما مرتبطش بتوقف عن التنفس وكان هو قبل مثلا الشخير بدا عنده غير مني اكتسب الوزن، مني كيفقد داك لو سي ريفيرسيبل. لا فقدتي داك الوزن اللي اكتسبتي غترجع كما كنت. في الحالات المتقدمة سمنة كبيرة، عمر متقدم، تغذية غير سليمة، استهلاك الكحول، التدخين وداك الشيء صعيب ان فهمتي هنا كيكون علاج. هنا كسبل الوقايه مثلا افتراضا على انه الاب ديالي الام ديالي كتشخر وانا ما بغيتش نطيح في هذا الموضوع كيفاش ممكن اني نحسن نفسي من الشخير؟ الوزن اول حاجه دائما الوزن، خاص الوزن للانسان بصفه عامه على بوغ لابني ولا شي حاجه اخرى انه يكون وزن طبيعي ما فايتش هذا. تغذيه سليمه ومتوازنه، الابتعاد عن الدهنيات والتدخين والكحول بتاتا. وتجنب الواحد ياكل معطل ودسمه. هادو هما لا بريفونسيون كاينه في هاد الامور هادي. اما مثلا الا كان عندك شي حاجه اناتومي مثلا واحد مثلا خلاق بدوك الحلقم كبار بزاف كيخلقوا ليه التنفس راه ما كاينش حل اكيد خص الجراحه هنا وكنحلوا المشكل. طيب حبيبتي كدهر لي شرنا لكل شيء ياك ما نسينا حتى شي نقطه مهمه بغيتي تركزي عليها؟ لا صافي هضرنا على كل شيء. قلنا كل شيء متاكده كاين طيب انا كنشكرك وتنحييك صراحه على حضورك معنا. هو دائما رفع الشعار ديال الاهتمام بالصحه ديال الناس. صحيح هو انه خليناها امر شائع والناس كتعيش معاه وعادي وكنتحملوا بعضياتنا وتنقولوا ماشي مشكل باك تيشخر ولا زوجك كيشخر راه واجب عليا انا نصبر عليه، ولكن من اجل سلامته وصحته من المضاعفات اللي هضرنا عليها توقف على التنفس كيداير الموت القاتل لا قدر المفاجئ. وهنا اللي تنقولوا ما نوصلوش لهذه المرحله هذه بحكم كاين علاج، فحرام انه الواحد يفقد حياته بسبب اللي ممكن يتعالج. كاين طرق كثيره على حسب المشكل والمسبب ياك. طيب الى خرجنا بهذه النتيجه رحنا ربحنا من هذه الحلقه هذه. شكرا دكتوره حميده العرداوي، دكتور اختصاصيه في امراض الاذن الانف والحنجره على حضورك معنا.